وليس كل من زخرف كلامه يكون كلامه صحيحا، وإنما الصحيح ما جاء من أهل العلم الموثوق بهم، هذا هو الصحيح، أهل العلم الذين هم أهله، وهؤلاء لا يخفون. إن الله سبحانه وتعالى لما بعث محمد صلى الله عليه وسلم جعل له دلائل تدل على نبوته أم لم يجعل؟ جعل، عرف الناس أن هذا الرجل صادق وأنه على حق. وورثته من؟ العلماء، فلا يمكن أن يخفي الله العلماء على الناس، لهم أعلام تدل عليهم. ولذلك قال معاذ بن جبل: إن على الحق نورا، إن على الحق نورا، يعني لا يخفى على مريد الحق، يميز بهداية الله له أن هذا على حق، وأن هذا على نور، وهذا بصيرة، وأن هذا من أهل العلم الموثوق بهم، يعرف أن هذا أين نشأ، على من قرأ، أين درس، من أين أخذ العلم، يعرف أن هذا على حق. لكن يأتيه إنسان يطلع له في مقطع ويراه ويتكلم له على كلام، هو حتى اسمه ما يعرفه، يقول والله شفت لي شيخ قال كلام أول حنا ما نعرفه. طيب وأنت تعرف الشيخ هذا؟ هل تعرف أنه موثوق بفتياه بعلمه؟ هذا من تلاعب الشياطين بدين الناس. فالإنسان ما يعرض دينه لهذا، وإنما يأخذ علمه ممن يعتد به لئلا يقع في اتباع الشياطين الإنسية.